كيف تزود مخك بكميات كافية من الأكسجين للتخلص من مشاكل كثيرة. ما هي يا دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز ومشاهد الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن موضوع مهم جدا، كيف نحسن تزويد مخنا بكميات كافية من الأكسجين. نتعرف في هذه الحلقة على الجهاز العظمي للرقبة، الجهاز العضلي أيضا، وكيفية مساعدة نفسنا بتزويد المخ بكميات كافية من الأكسجين. قبل ما نبدأ حلقة اليوم أنوه على أنه الحلقة السابقة تكلمت بها عن 10 مفاتيح مهمة للتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. وبعد هذه الحلقة بإذن الله تعالى سوف تكون هناك حلقة تطبيقية لتمارين سهلة وبسيطة لتقوية عضلات الرقبة لكي نتخلص من مشاكل وأوجاع الرقبة ولتحسين تزويد مخنا بكمية كافية من الأكسجين. فهيا بنا. من منا لم يعاني من أوجاع الرقبة وأوجاع الرأس؟ إهمالنا لهذه المنطقة وهي منطقة الرقبة يؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا. ليش دكتور؟ السبب أخواني الكرام لأنه الرقبة هي عبارة عن الجسر الواصل بين القيادة العامة للجسم وهو المخ وباقي أعضاء الجسم. طبعا ومن خلال الرقبة ومن خلال هذا الجسر يكون هناك اتصال عبر الشرايين والأوردة والأعصاب والفقرات والعضلات، وجميع هذه المكونات تلعب دور كبير في برمجة وظائف الجسم وخاصة كمية الأكسجين الواصلة للمخ. اليوم راح نتعرف بطريقة سريعة عن المكونات هذه في الرقبة وما هي أهميتها، لكي في الحلقات التالية نتعرف على التمارين الرياضية كما ذكرت بالسابق التي تساعدنا على تقوية هذه العضلات وتحسين الدورة الدموية وإيصال كميات كافية من الأكسجين للمخ. خلينا نبدأ من الجهاز العظمي في الرقبة. الجهاز العظمي في الرقبة مكون من 7 فقرات. ميزة هذه الفقرات العنقية أنه تكون حجمها صغير، أجسامها صغيرة، وتكون مرنة. ليش مرنة؟ لكي نستطيع أن نقوم بحركات مختلفة، لأن الرقبة هي تكون أكثر مرونة من باقي الفقرات. وطبعا يميز هذه الفقرات أنه يوجد فقرة تسمى بالأطلس باللاتيني تكون معدومة الجسم، ومن خلال الفقرة العنقية الثانية يتم الاتصال مع الجمجمة من خلال الفتحة الكبرى في الجمجمة أو ما يدعى باللاتيني فورامن ماغنوم. طبعا في هذه الفقرات يوجد هناك نتوءات، وفي هذه النتوءات يوجد ثقوب أو فتحات صغيرة من خلالها يعني يكون تمر الشرايين والأوردة والأعصاب. فلذلك هذه الفقرات تلعب دور كبير جدا في الصحة بشكل كامل، أو تؤثر على صحتنا بشكل كامل، لأنها أيضا تقوم بدور مهم جدا. طبعا اخواني الكرام، العمود الفقري وقسم الفقرات العنقية له دور مهم جدا جدا، هو حماية النخاع الشوكي الذي يمر في من خلال هذا العمود الفقري ومن خلال هذه القناة، ولذلك يكون درع للنخاع الشوكي ويحميه من الإصابات والمشاكل. ولذلك لا سمح الله عندما يصير حادث كبير ومؤلم وعند إصابة العمود الفقري ويصاب النخاع الشوكي يؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا وإلى إعاقة للأسف الشديد. هذا دور الفقرات بشكل سريع لكي لا نطول الفيديو. الجهاز العظمي. الجهاز العظمي للرقبة يتكون من مجموعات مختلفة من العضلات التي أيضا تساعدنا في الحركة وتساعد في الحفاظ على وضعية الرأس وعلى الانحناء لليسار لليمين للأمام للخلف. جميع هذه العضلات تلعب دور كبير جدا
وطبعا تساعد في الدورة الدموية وكمية الدم الواصلة للمخ أيضا، ومن خلال الدم طبعا يكون محمل بالأكسجين. فهذا الجهازين يلعبوا دور كبير جدا. طب دكتور، كيف يعني ما هي المشاكل التي تسببها عدم الاهتمام بهذه المنطقة، منطقة الرقبة؟ أول شيء إخواني الكرام، يوجد أسباب كثيرة تؤدي إلى المشاكل، الوجع بالرقبة والوجع بالرأس. أنا تطرقت لفيديو عن مشاكل الرقبة وأوجاع الرقبة، يمكنك مشاهدته على هذا الرابط. وتكلمت أيضا عن كيفية العمل على شد الجلد في هذه المنطقة لإخواتنا النساء وحتى للرجال، لكي نساعد نفسنا أثناء عملية تخفيف الوزن وحرق الدهون. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو أيضا على هذا الرابط. دائما أقول، عندما لا نهتم بعضلات الرقبة يزيد الحمل ويزيد الضغط على الجهاز العظمي وعلى الفقرات. طبعا بين هذه الفقرات السبع يوجد ما يدعى بالديسك. الديسك هو عبارة، يعني إذا نتخيل السيارة، فالسيارة لها دبلات أو زنبركات التي تقوم باحتواء الصدمات. فعند عدم اهتمامنا في وضعية رقبتنا، وخاصة بعد انتشار الأجهزة الخلوية، وأنا أشاهد يوميا هذه المشاكل، مشاكل الخلوي عند تقديم الرقبة للأمام أو بهذه الوضعية، وخاصة عند الأطفال. فالفقرات العنقية غير مؤهلة لتحمل هذه الوضعية لفترات طويلة. هذا واحد. ثاني شيء، إنه الضغط والوزن الذي تتحمله الفقرات في الوضعيات الخاطئة تكون أكبر من، كما ذكرت، من قدراتها على التحمل. يعني ممكن أنها تتحمل لفترة بسيطة، ولكن مع الفترات الطويلة ومع التزامن الطويل فيؤدي إلى مشاكل في هذه الفقرات، ويؤدي إلى ضغط هائل غير طبيعي على الديسكات. وهذا من أسبابه أيضا إهمالنا لتمارين العضلات لمنطقة الرقبة. والعضلات أيضا تعاني عندما نكون في وضعية غير صحيحة لفترات طويلة. هذا يؤدي إلى مشاكل كثيرة، ويؤدي إلى شد عضلي حتى في العضلات، يؤدي إلى نقص تروية المخ وعدم إيصال الأكسجين بكميات كافية. ولذلك كثير من التشخيصات للأسف تكون خاطئة بسبب عدم فهم طريقة المشكلة. من أين أتت المشكلة؟ المشكلة أخواني الكرام تأتي من هنا، عندما تكون هذه العضلات مشدودة وتكون مضغوطة، فيجب علينا أن نقوم بالتعامل مع هذه المشكلة بطريقة صحيحة. لكي لا نطول الفيديو، في الحلقات القادمة بإذن الله تعالى سوف أشرح بطريقة تطبيقية عن أسباب المشاكل الحقيقية لهذه الوضعية. يعني الرقبة ليست هي المسؤولة فقط عن الأوجاع والمشاكل الموجودة بها. المشاكل الأساسية تأتي من القدمين، يعني من الأساس. لما يكون الإنسان أساسه أو أساس العضلات القدمين غير صحيحة، هذا يؤدي إلى مشاكل في أسفل الظهر، في عضلات الظهر، في منطقة القسم الصدري بالظهر، أو منطقة الرقبة أيضا. فهذه المشكلة ليست مشكلة العنق فقط، ولكن هذا في حلقات أخرى. ولذلك لتبسيط الموضوع يجب علينا الاهتمام بهذه المنطقة، لأن عندما تكون هناك شد عضلي فلا تستطيع أن تحصل على كمية كافية من الأكسجين للمخ. الموضوع مطول إخواني الكرام، أقدر أشرح لفترات طويلة ولكن بطريقة سريعة. الهدف من هذا الفيديو أن تتعرف على أنه الفقرات والعضلات لا تتحمل الوضعيات الخاطئة لفترات طويلة، لأنها الفقرات أحجامها صغير، هي مرنة،
ولكن ليست مهيئة للاستعمال الخاطئ، فيجب عليك أن تجلس بطريقة صحيحة، أن تحاول قدر الإمكان عمل تمارين رياضية بسيطة لتقوية عضلات الرقبة، سوف أشرحها في الحلقات القادمة، وعلى أن تقوم بالتقليل من الاستعمال الخلوي أو الموبايل. طبعا هذا يوجد حلقة أخرى، أوجاع الرأس ومشاكلها تأتي من الاستعمال الكبير جدا للموبايلات. هذا موضوع آخر نتركه في المستقبل بإذن الله تعالى، ولذلك في الحلقة القادمة نشرح هذه التمارين بطريقة سريعة ومبسطة. فعل الجرس واشترك بالقناة لتعم الفائدة ولتكون لك صدقة جارية، ولنا جميعا يوم لا ينفع مال ولا بنون. أحبكم الله، وإلى الحلقة القادمة.